يا احلى فروحه، احلى ام ادم. والله صدق ام ادم ابو ادم قسما بالله انهم عسل. طبعا شنو يتكون؟ الحين بطلع وياكم. يعني شوفوا شلون مهتمة بأدق التفاصيل في الحمر والجلوسات. نشوف شنو هو هالشيء. ثواني، انا يعني اثق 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 لان ادري هي ايش كثر تعبانة. شنو تدري انا هالالوان احبها بالذات، هاللونين هذيلا. اوه، راح الحين بوريكم شنو عندها ام ادم. اول شيء شوفوا لون ال tint هذا، ابا ينن. شوفوا، شوفوا اللون، شوفوا اللون ام ادم. شنو هذا ام ادم؟ شوفوا اللون، شوفوا اللون، جبار جبار جبار. شوفوا اللون الثاني. يكون عندك ميدالية معاك تحطينها بشنطتك، بسويتشك، المكان. شوفي شلون، وبنفس الوقت طيب شنو حطيت لكم. ادم، ام ادم العجيبة، ام ادم العجيبة، احلى فروحة، احلى فروحة. نروح الحين حق ام ادم. ابغيتي لوني اللي اموت عليه بنات، هي حمرة وهي tint. يعني تخيلي انت تقدرين تحطين شي تم حمرة وتقدرين تطبطبين عليه يصير tint وثابت. ابغى ريحته تينن. ام ادم، ام ادم اللي قاعدة انصرع يا ام ادم. ابي احط انا اليوم، ما راح، سامحيني فروحه، ما راح احط المشمشي الحين، بحطه الصبح، لكن الحين بحط من الوردي اللي هو كتري كتري. شوفوا الحين عقب ما حطيت الكريم اساس، شوفوا مال فروحه، واي ينن. شوفوا، شوفوا الحين حطيت منه، وهو احلى شيء فيه انه ثابت، ترى وايد ثابت. انا قلت لكم راح اسوي لكم review عليه كامل، وايد حلو وثابت. الحين ببدي عشان انه بوزعه، حط شخطة. والله العظيم والله قوي قوي قوي، يهبل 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 يهبل. الحين وزعته. قاعد اقول لكم brand فرح قسما بالله بنات يهبل، والله العظيم انه يهبل، شيء وايد قوي وايد قوي. يعني صدق فروحة تسلم ايدك، وايد يهبل وايد يهبل، فظيع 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 فظيع. وانه احلى شيء انه هو ثابت، وبنفس الوقت انتي ما تحاتين، نزلتي بحر، نزلتي مسبح، نزلتي هذا كله ما راح يروح، ثابت على ضمانتي انا. تدرون فيني انا اقول لكم الشيء الصريح بالذات بالميك اب، والله بكل شيء انا انسانه صريحه، هذا عيبي بالحياة، ولكن.